السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم هيك وصفة خفيفة ظريفة سهلة وتوجد في ربع ساعة من بعد. مكرونة اكسبريس، ديروا اي نوع مكرونة تحبوها، انا كانت عندي هذه درتها. نحكم هكا مقلة ولا برمة ولا اللي عندك، ديري فيها زيت، سنة ثوم، فلفل كحل، ملح، واحدة جامبو، ومغرف كبيرة طماطم concentrée، وريقه رند. voilà نحطو ديك المقله ولا البرمة تاعنا فوق الغاز، ونخليه هذاك الثوم والطماطم والفحات يتخلوا هكا شوية شوية برك، مش ياسر. voilà خياتي، بعد ما تقلت لي ديك الطماطم نحط ماء سخون يغلي هكا، نزيد نحرك هكا تحريكه ونغطي عليه، نغطي عليه من با 5 دقائق برك. voilà خياتي، بعد ما فات 5 دقائق نروح نجيب هذيك المكرونه تاعي ونحطها. ديروا ال quantité اللي تحبوها نتوما، وكيما قلت لكم اي نوع مكرونه عندكم، مش محتم النوع هذا. نزيد نخلط هيك شوية ونغطي عليها. من بعد البنات نفتح عليها، نزيد لها شوية برك ما parce que لقيتها ناقصه، وندير قرن فلفل حار هكا ونخليها طيب على نار قليله خلاص، ما تحلوش عليها حتى تحلو تلقوها طابت. يعني قلت لكم ما بربع ساعة كل شيء طيب.